العلم يغير وجه البشرية بالكامل، ولكنه يتضمن أيضا بعض الأشياء الغريبة والتجارب الخطيرة، ولذلك لا بد أن يمتزج العلم بالأخلاق، وتكون التجارب العلمية خاضعة لقيم المجتمعات وتعاليمها الدينية، وتكون مصممة لحل مشكلة معينة أو للإجابة على تساؤل معين. ولكن عند استخدام العلم بالطريقة الخاطئة تكون النتائج تجاربا علمية كارثية. لذا نعرض عليكم أغرب التجارب العلمية التي أدت لنتائج كارثية. دمج عنكبوت وماعز. إن استخلاص الحرير من العناكب من الأمور الشائعة جدا والمثيرة للاهتمام، ولكي يقوم الشخص المتخصص بملء أنبوبة اختبار واحدة من حرير العناكب عليه أن يستخلصها من آلاف العناكب بسبب صغر حجمها، بجانب أنهم كائنات نظامية تميل للدفاع عن وطنها من هجوم العناكب الأخرى. لذا يتطلب الأمر فصل العناكب عن بعضها البعض حتى لا تهاجم بعضها. لذا فكر بعض العلماء في جامعة وايمنغ عام 2010 بحيلة غريبة، ألا وهي جمع جينات العناكب التي تنتج الحرير ودمجها مع الحمض النووي لماعز. وكانت النتيجة غريبة، وهي إنتاج خيوط حرير في حليب الماعز. والأغرب إصرار الجامعة على أن الماعز طبيعي. تجربة توسكيجي. هذه التجربة من التجارب العلمية غير الأخلاقية، حيث تم تمويلها من قبل الحكومة الأمريكية من عام 1932 لعام 1972. تم إجراؤها على الأمريكيين من أصل إفريقي للتوصل لعلاج لمرض الزهري، وحتى بعد أن اكتشف العلماء أن البنسلين يعالج المرض استمروا في التجربة الخطيرة. لم يكن المرضى يعرفون أنهم مصابون، لأن الإصابة أتت بسبب حقنهم بدم ملوث بالفيروس، وكان هدف التجربة معرفة تطور المرض ومراحله، وماذا يحدث لو ترك المرض بدون علاج فترة كبيرة. وبسبب تلك التجربة غير الآدمية مات الكثيرون نتيجة لمضاعفات المرض. وبعد سنوات دفعت الحكومة للضحايا مبلغ 9 مليارات دولار، واعتذر الرئيس بيل كلينتون وقتها عما تسببته التجربة من مأساة كبيرة. زراعة الخصية. في سجن سان كوينتون في ولاية كاليفورنيا الأمريكية، وهو من أسوأ السجون في العالم من حيث سوء المعاملة والطعام المقدم، في الفترة من عام 1910 لعام 1950 كان الجراح ليو ستانلي هو المسؤول عن السجن، وكان طبيبا في علم تحديد النسل، حيث اتبع رغبة مجنونة لدراسة العلم ليقوم بعمل التجارب الغريبة على السجناء ونزلاء السجن. فكان يعتقد أن السجناء من الذكور يشتركون في خاصية مميزة، أن لديهم مستوى متدن من هرمون التستوستيرون، وأنه يمكن تصحيح ذلك بزيادة الهرمون. فبدأ يمارس تجاربه الوحشية على النزلاء الأصغر سنا، وتطور الأمر ليشمل الرجال ممن حكم عليهم بالإعدام أو ممن يقضون عقوبات السجن مدى الحياة، وبلغ عدد السجناء نحو 600 سجين. بدأ في تجاربه الغريبة بحقن الخصية بهرمون التستوستيرون الذي قام باستخلاصه من عدة مصادر مختلفة، وتدرجت التجارب لتكون أكثر بشاعة وفظاعة، فقام بأخذ خصي المعزان والغزلان والخنازير ووضعها داخل عجينة ووضعها في بطن السجناء. والغريب أن بعضهم شعروا أنها أكثر نشاطا وصحة. سجن ستانفورد. غالبا ما تكون السجون بيئات خصبة للعلماء والأطباء المهووسين، لكي يكون بإمكانهم فعل طقوسهم العلمية الغريبة، كما يمكن إخفاؤها إذا فشلت ولم تحقق المرجو منها. كانت تجربة سجن ستانفورد هي التجربة النفسية الأشهر إلى اليوم. في عام 1917 قام أستاذ علم النفس فيليب زيمباردو من جامعة ستانفورد بوضع 24 طالبا لاختبار سلوكي ونفسي، وضع النصف كسجناء والنصف الآخر كحراس في سجن مؤقت في الطابق السفلي للجامعة.
بعد يومين بدأ الحراس في ممارسة السلطة على السجناء وعاملوهم بطريقة وحشية، فثار السجناء من تلك الأفعال حتى خرجت الأمور عن السيطرة تماما، مما زاد من أفعال الحراس حتى أجبروا السجناء على النوم بدون ملابس. وكانت خلاصة التجربة أن الأشخاص الطبيعيين يستسلمون لغرائزهم الوحشية وأفكارهم الشيطانية عند منحهم السلطة. تجربة ايجي وود. كان الهدف من التجربة معرفة المواد الكيميائية وأثرها على البشر وقت الحروب، حيث تم إجراء التجربة على عينة من الجنود مكونة من 5000 ل 7000، واستمرت من عام 1955 حتى عام 1975. اشترك الجنود بالتجربة دون علمهم بها، حيث تم احتجاز المتطوعين في معسكر للجيش بالقرب من خليج تشيزابيك. الأكثر حظاً تم إعطاؤهم مادة الكافيين، ولكن الأغلبية تم رشهم بمواد LCD أو PCP ومادة PZ، وهي مواد تسبب الهلوسة، وتم وضعهم في حروب وهمية. بدأ القائمون على التجربة في مراقبتهم، ومات العديد منهم، وعانى الكثيرون من أمراض خطيرة بعد انتهاء التجربة. برنامج النفور. اعتقد العلماء لفترة أن المثلية الجنسية مرض عقلي وقابل للعلاج، فتم تأسيس برنامج آفرجين من عام 1971 لعام 1989، وكان البرنامج تحت إشراف فريق الطب النفسي بالجيش في جنوب إفريقيا على رأسهم أوبري ليفن. قام بعمليات تعذيب ممنهجة وصعق بالكهرباء وإخصاء كيميائي لما يقرب من 1000 شخص وتغيير قسري، وبعد انتهاء الفصل العنصري تم اتهامه بانتهاك حقوق الإنسان وسجن بعدها. الاكتئاب عند القرود. قام عالم النفس هاري هارلو بإجراء اختبارات لقياس تأثيرات الاكتئاب على القرود، فقام بأخذ صغار قرود المكاك ووضعهم في أقفاص معزولة مظلمة، وترك الصغار بمفردهم ل10 أسابيع. بعض القرود طوروا علاقات مع البطاطين والأشياء من حولهم، وذلك على أنهم أمهاتهم، والبعض أصيبوا بالاكتئاب والذهان لدرجة يصعب عليهم العلاج. استخراج أجزاء من الجسم لعلاج الجنون. قام الدكتور هنري كوتوي الطبيب المسؤول في مشفى نيوجيرسي بالقول أن بعض الأعضاء في جسم الإنسان هي السبب في الجنون، لذلك يجب استخراجها من الجسم. في عام 1907 كان يخلع الأسنان ويستأصل اللوزتين وبعض الأعضاء الداخلية، وقد توفي بسبب ذلك 49 مريض، وبرر ذلك بأن الذهان بالمرحلة الأخيرة. كلب برأسين. ساهمت دراسات فلاديمير ديميخوف في العلوم الطبية الخاصة بمجال زراعة الأعضاء. هو أول شخص ينجح في فتح مجرى الشريان التاجي. قام بدمج رأس وكتفين وساقين أماميتين لكلب. كانت الجراحة ناجحة، واستطاع الكلبان التحكم في أجسامهما بشكل منفصل، ولكنهما لم يعيشا طويلا بسبب رفض أنسجة الجسم الأنسجة الجديدة. قتل الفيل توسكو. في عام 1962 قام 3 علماء بمدينة أوكلاهوما في الولايات المتحدة بحقن الفيل توسكو بمركب ثنائي إيثيل أميد حمض الليسرجيك المعروف اختصارا ب LSD، وهو مركب عديم الرائحة وقلوي. تسبب في حدوث هلوسة شديدة، وأصيب الفيل بالجنون المؤقت، وبدأ في إفراز مادة لزجة من الغدة الصدغية، وسقط في النهاية ميتا.